يا ترى 4 تاع الصباح. شوف شوف في خاطري، هذا ما نبغيه، هذا ما نبغيه. حلي فمك، حلي، ها حلي فمك معاه. صباح الخير، كي راكم شيرات؟ ça va؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. وانتم تشوفوا هذا الفيديو، الصباح نضت باش ندير البانكيك تاع الطيبات، يا طيبون ويا طيبات. درت الفرينة تاع القمح الكامل، ودرت sucre glace، ودرت la vanille، ودرت وحده فرفاره، و toujours نخلطه مع الماء. ما فيه لا بيض لا حتى حاجة. كي تشوفوا فيه البيض ولا تشوفوا فيه اي حليب ولا تشوفوا فيه، عارفه ولا ماشي طيبات وغير صحي. انا ندير فيه غير الماء وندوره بال fouet ليه ليه ونطيبه. هو صح هي لازم ديري حبيبات صغار، لازم ديري دويرات صغار باش يولي بانكيك صغير. بصح انا ما نكذبش عليكم، انا نديرها خطره واحدة، نديرها دويره كبيره، ما نبداش انا غير بشوية بشوية بشوية. en plus ما عنديش حتى ال matériel تاعه تاع لي باش يدير لي غير حبات خفيف حبات خفيف. تقعدي مع ساعة ها كملي ليه لي روحوا شربي نوض لصوالحك. هذه هي، انا خلطه بالماء، خلطه بالماء وناكله. اللي باغي الحلويات وباغي منا بالك ما يعجبش، بصح انا اختي عجبني، surtout الحواشي تاوعه يجوا بنين بنين بنين، surtout ندير الشوكولا، وانا نعشق الشوكولا، ناكل الشوكولا الا بغا يقول لي فيها السم ناكل الشوكولاط ما نحوش نفهم. وكي لقيت في الطيبات الشوكولا، يا ودي قالوا لي كلشي، قالوا لي خضر، قالوا لي دجاج، قالوا لي كلشي، اعطوني غير الشوكولاط وصاي. المهم راني دورته بال fouet، دوك نديه نطيبه وراكم تشوفوا معايا شيرات. مرحبا بكم، وان شاء الله ديروا like و subscribe وتتابعوا القناة الا عجبتكم. نتشرف بكم مشتركين وغير مشتركين. صاي شيرات، مرحبا مرحبا مرحبا، ايا نطيبوه مع بعض. كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور إلى در شوفوا شيرات، هذا الكاطو اللي نبغيه، نموت عليه نموت عليه نموت عليه. المهم دوك نفهمكم كيفاش. انا راجلي بخطره يجيب لي ال pâtisserie، ماشي بخطره، نهار بنهار يومين يجيب لي ال pâtisserie. علاه؟ قبل ما يسمح فيا غادي نولي كيما ورده، راني دايرة يوتيوب اش كيما انا نازني. المهم انا دوك نقول لكم الحقيقة علاش يجيب لي pâtisserie بزاف. دروك انا بكري كنت ناكل الجوج الطاكوس وكاكشي ما درت، ايوا ونضل مريضه، نضل غير مكسله في الدار، كريه ضريني، ما نوض نقدي ما ندير والو. هي شاوله هو متهني مني، يقول لك معليش انا نجيب لها اللي تقضي، نجيب لها l'appareil اللي تقضي، المهم غير تسكت وترقد برك. حوسوا غير رقدوني عاش ما ندير لهم لا مشاكل ما نعسهمش راهم يديروا. ايا كي حدثت الطيبات وحبست كلشي، حبست الدقيق الابيض وكاع، نط على ركابيه ونطلهم كي الغول، وليت الحاجة الصغيرة والكبيرة تفوت على يدي. هاي هي راهم محاسبين كي يمكلوني الكاطو ونعاود نبرك، وهي لا هي كي يوكلوني الدجاج. وانا ما ناكلش الدجاج، خاش عرفت بلي الدجاج هو اللي مرضني والحليب. انا دروك راني نضرب ال pâtisserie، بصح خليتهم على هواهم، بحال يجيب لي ال pâtisserie كل خطره يحسب وين تطيح، وانا ما نطيح ما والو، نلوي هادو ثلاثة وما نطيحش. يلا المهم حقكم في الجنة شيرات، مرحبا بكم. وهنا الشيرات هذاك هو قضياني، parce que كان عندي كل شيء مقي، يعني ما درت حتى حاجة. خملت غير حاجات خفاف خفاف خفاف، طيبت غير الفطور وحكمت الطريق. وهذه في الطريق supérieure والله العظيم النار كانت قالبه الدنيا تما، حتى طلعوا الناس حماية الغابة، pompiers، ناس طالعين. والله تعرفي تحسي بلي ديك الغابة خاش كي قاعد تشوف فيها من البعيد. ما صورتهاش، قلت لكم بلي تليفوني راه يقطع لي بزاف، نشوف نكون نصور بصح من بعد ما يوريليش يصور لي. هماله النار في الاماكن هاك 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 غير وحده وصاي، زعما من البعيد تبان. وانا رحنا للطريق ونشوفوا ال vlog مع بعض ونشوفوا واش غادي نديرو. ما شاء الله شيرات عندكم غاشي دنيا، الشعب الناس تعوم. يا الشيرات كل ما نجيو نديرو flambeau هذا صبغ صغاري. تجيكم في راسكم بلي راهي الزوج تاع الصباح يا درا. وما خيتي هادو شاعلين النار direct. وهنا الشيرات مهما كانت الحمان بصح الامطار قاعدة تنزل، عجبني الحال، خرجت يديا وكوكشي منا كفاهموا مع الامطار جد دعاء دعينا بالخير. وبصح circulation بزاف، من كثرة les circulations بزاف قعدنا بزاف بزاف بزاف، تامني حتى ولفنا بعضنا بعض. تعرفي واحد الوطا زوج عائلات هكا مع الغراوين وكاع، تعرفي كي تحلت الطريق قعدنا نبكو قعدنا نبكو قعدنا نقولوا يا ربي تفارقنا. واحدة من قلت لي قعدت تما حسبت ال vacances كمل، وواحدة اخرى تاني قالت لي حبك وين ندخل ولدي يقرا. ايا من بعد وصلنا في الطريق تاع الزغاريت، قال لي تزغرتي نهدم لك فمك. ايا ما زغرت ما والو، بلعت فمي وسكت. ايا هذه هي الشيرات. وانا حباباتي ختمت لكم هذا الفيديو بهذا المنظر الجميل، البلاصة اللي نبغيها بزاف. انا مازال ما بحرتش، انا راني غير نروح نجمع ونجي برك. المهم الشيرات تهلاو في روحكم، ونتمنى منكم الاشتراك وتفعيل الجرس، وخليت لكم الخير ويلا سلام.